السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اللي ما يحبوش دجاج محمر كيما انا، عندي لكم هاد الطريقه، و même كاع نسا لي كاع العام وهما واش نديرو الفطور، واش نديرو عشا، كاع حنا نسا كاع كيف كيف، كاع كيف كيف، دائما عندنا نفس المشكل. المهم هذه bonne idée، ديروها العشا، الفطور، même ديروها للضياف، حاجة بزاف شابه وبنينه، ما غاديش تندموا عليها. bon، هنا عندنا حبه تاع بصل قطعتها كيما شفتوا، درتها هنايا في الطاجين وزدت عليها شوية تاع زيت، ومن بعد ذلك زدت الدجاج اللي عندي. نتوما اي كمية تكون عندكم، و bien sûr ديروه على حساب العائلة اللي عندكم. انا درت هنايا غير les cuisses، درت ثلاثة تاع les cuisses، زدت عليهم شوية ملح، زدت عليهم شوية تاع حرور وشوية تاع كركم وشوية تاع زنجبير. هذا ما ندير les épices، ما rien du tout، ما نزيدش حاجة واحدة اخرى. voilà، وهنايا عندي درت شوية تاع الكرافس، وعندي تاني زوج حبات تاع توم مرابين، ومن بعد ذلك نمرقو ونديروهم فوق الغاز. بعد ما يطيبوا لي، نحسوا بدوك الدجاج تاعنا باللي طاب، نزيدو كمشه تاع حمص. انا حمص عندي طايب، toujours نطيبه، نديره في ال congélateur باه نقلعه واجد، ونخلوها تكتك غاية. بعد ما تتقل لنا كامل هذيك المرقه تاعنا، تجي تبقى غير هكا la sauce عاقده، تجي بنينه بزاف. وتبغوا تزيدوا معاه بطاطا مقليه، تبغوا ديروا معاه des croquettes تاع روز ولا اي حاجة، المهم هذيك حاجة اختيارية. المهم la base تاع الوصفة تاعنا هذه هي. essayez، غادي بزاف يعجبكم، على بالي هذه الوصفة تاعنا، ان شاء الله تعجبكم. bye bye.